أقوى مقاتلة سيادة جوية في العالم. هل سيحصل المغرب على مقاتلة F-15EX الثقيلة الأمريكية خلال هذه السنة، حيث تلعب القوات الجوية دورا بارزا في ضمان الأمن والسيادة الوطنية، وتهدف قوات الجو الحديثة إلى السيطرة على الأجواء وتعزيز القدرة على التحليق والاستجابة للتهديدات المختلفة؟ ومن بين تلك الدول التي تستثمر في القوات الجوية المتطورة نجد المغرب، الذي أظهر التزاما متواصلا بتحسين قواته الجوية. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. لقد شهد المغرب تحولا مهما في ترسانته الدفاعية، ويمكن أن تكون مقاتلات F-15EX أحد أهم الأسباب لتحسين القوات الجوية الملكية المغربية وتعزيز قدرتها وتأمين مستقبلها في المنطقة. وبناء عليه، ما هي أهم مميزات مقاتلات F-15EX الأمريكية؟ ولماذا تعتبر المملكة المغربية قريبة أكثر من أي وقت مضى على إبرام هذه الصفقة مع الولايات المتحدة؟ وكيف ستحقق هذه المقاتلة السيادة الجوية الملكية داخل حدودها وخارجها؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الفاصل. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم حلقاتنا أولا بأول. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث قامت القيادة العليا للقوات المسلحة الملكية المغربية بجولة في مبنى الكابيتول بولاية يوتا الأمريكية مع أعضاء من الحرس الوطني في يوتا يوم 21 يوليو 2023. وتتمتع المملكة المغربية والحرس الوطني في يوتا بشراكة تمتد لأكثر من 20 عاما في العديد من التدريبات، لتشمل التدريبات الإنسانية والعسكرية كل عام. وربط خبراء الزيارة بتوقيع صفقات جديدة تشمل مقاتلات F-15EX المتطورة جدا للعمل مع مقاتلات F-16 بلوك 72، خاصة مع اهتمام المسؤولين المغاربة، وبطائرات مقاتلة ثقيلة ذات محركين. كما تتبنى المغرب استراتيجية دفاعية قوية تهدف إلى تعزيز أمنها واستقرارها الإقليمي، حيث تحظى القوات الجوية الملكية المغربية بأهمية بالغة في هذه الاستراتيجية، حيث تلعب دورا رئيسيا في حماية الأجواء والمساهمة في الاستجابة للتحديات الأمنية المتنوعة. ومع التطور التكنولوجي المستمر، أصبح من الضروري للمغرب الاستثمار في قوات جوية حديثة ومتطورة. فالنقص في تجهيز أو جاهزية الجيش البري والبحري يمكن تلافيها عبر سلاح الجو، فهو قادر على بسط السيادة الجوية وحماية المياه والأراضي المغربية. لهذا يعتبر سلاح الجو أساس قوة أي جيش في الوقت الحالي، مع عدم إهمال بقية الفروع. ولكن الانتصار في الأجواء يعني عادة الانتصار في الحرب. ولهذا أدركت الحكومة المغربية مبكرا أن تحسين قدرات القوات الجوية أمر ضروري لتعزيز الأمن الوطني والاستجابة للتهديدات المتزايدة على المملكة. وفي هذا السياق، قد تتخذ المغرب قرارا بشراء مقاتلة F-15EX من شركة بوينغ الأمريكية، وهي طائرات حديثة متطورة تعتبر من أقوى المقاتلات في العالم، حيث تتميز مقاتلات F-15 بتقنيتها المتطورة وقدرتها العالية، مما يجعلها اختيارا مثاليا للمغرب. حيث تتميز هذه المقاتلات بقدرات نارية استثنائية تجعلها قادرة على التعامل مع أي تهديد جوي. كما تأتي هذه الطائرات بأنظمة متطورة للأسلحة تشمل الصواريخ جو وجو أرض والصواريخ المضادة للسفن والأهداف البرية. علاوة على ذلك، تتفوق طائرة F-15EX على نسخة F-15 السابقة وهي سترايك إيجل، وهي بحد ذاتها من أخطر المقاتلات في العالم، إلا أن F-15EX تتفوق عليها في السرعة والحمولة ومدى الطيران. كما تتفوق بشكل ساحق على منافستها الأخرى
كالرافال الفرنسية والتايفون الأوروبية والسوخوي 35 الروسية. إضافة إلى هذا تتميز F-15EX بسرعة تتجاوز 2600 كم في الساعة مع حمولة قصوى تصل إلى 22 صاروخ جو أبرام بعيد المدى، وهي حمولة جبارة لن تجدها في أي طائرة مقاتلة أخرى بالمقارنة مع سوخوي سو-35، حيث تحمل المقاتلة الروسية 11 صاروخ جو فقط في كل طلعة، أي أن طائرة F-15 واحدة تلعب دور الطائرتين من طراز سو-35، والتي تعتبر العمود الفقري لسلاح الجو الجزائري. وفي حال اقتنت المغرب هذه الطائرة الأمريكية فيمكنها حسم معركة الأجواء مع الجزائر في بضعة ساعات، لأن قدرات المقاتلة الأمريكية رهيبة، فهي قادرة على تنفيذ السيادة الجوية بكفاءة عالية والاشتباك مع أهداف متعددة في طلعة جوية واحدة. أما بخصوص القصف للأراضي، يمكن للF-15 حمل 8 صواريخ جو و28 قنبلة صغيرة، أو حمل 8 صواريخ جو و7 قنابل جيما، زينة كل واحدة منها 900 كيلوغرام، يعني حمولة مرعبة لطائرتين مقاتلتين من الطرازات الأخرى. أما الميزة الثانية لهذه المقاتلة الفذة هي القدرة على التحليق البعيد، حيث تتميز F-15 بنطاق طيران كبير مما يسمح لها بالتحليق لمسافات بعيدة دون الحاجة إلى التزود بالوقود بشكل متكرر، وهذا يعني أن الطائرة يمكنها القيام بعمليات دوران واسعة والمشاركة في مهام طويلة المدى بفعالية عالية. كما تمتلك مقاتلات F-15 نظاما متكاملا للتحكم الإلكتروني والاستخباراتي يزيد من كفاءتها في مواجهة التهديدات الحديثة، وتوفر هذه الميزة رؤية شاملة للمعركة وتحسين التواصل بين الطائرات ومراكز القيادة، بالإضافة إلى توفير الطائرة إلى قمرة قيادة جد متطورة يتم التحكم فيها باللمس مثل طائرات الجيل الخامس أي F-35. وفي هذا السياق تأتي أهمية تحسين القوات الجوية للمغرب من الدور الحاسم الذي تلعبه في حماية السيادة الوطنية والتصدي للتهديدات الأمنية من خلال تجهيز قواتها بمقاتلات F-15 المتطورة. وستكتسب المغرب القدرة على الرد أي تهديد محتمل والرد بقوة على أي عمل عدائي، كما ستضمن حماية الأجواء الوطنية والتصدي لأي طائرات معادية قد تتجاوز الحدود المملكة المغربية، وتحسين قدرتها على المشاركة في التحالفات الإقليمية والدولية للحفاظ على السلام والاستقرار. كما يتطلع المغرب إلى تحسين قوته الجوية وتعزيز قدراته الدفاعية من خلال اعتماده على مقاتلات F-15 المتطورة، ومن خلال توفير الحمولة والمدى والسرعة الأفضل في فئتها. ستكون F-15 بمثابة العمود الفقري لأي أسطول مقاتل تكتيكي اليوم وكذلك حتى في المستقبل، وهذا بناء على إرث من الهيمنة الجوية، حيث تجمع F-15 بين سجلها القتالي الخالي من الهزائم والتصميم التكنولوجي الحديث لتقدم قدرات قتالية فريدة. كما يمكن تطوير هذه المقاتلة بسرعة الملائمة من خلال دمج أحدث التقنيات وتطوير البرمجيات والهندسة الرقمية وهندسة أنظمة المهام المفتوحة. وتعد هذه الطائرة منجما للتكنولوجيا الأمريكية، وهي مستقلة وتتمتع بسعر معقول يمكن للمغرب شراءه، حيث تمثل الصواريخ من بوينغ أول برنامج إنتاج كامل لوزارة الدفاع لتنفيذ التجميع المحدد بالحجم الكامل FCDA، وتتيح التحديث السريع لمواكبة النضج التكنولوجي والخصوم مع تسهيل تطوير السيادة الوطنية من قبل الحلفاء العالميين. وللأمانة يبدو المغرب يحسب خطواته جيدا وينتظر إقبال دول أخرى على النسخة الأخيرة من هذه المقاتلة المعدة للبيع، حيث أكدت شركة بوينغ أنها عرضت الطائرة المقاتلة الحديثة من طراز F-15 إيجل 2 على المملكة العربية السعودية، وستتنافس هذه الطائرة في المناقصة مع رافال من فرنسا والتايفون من كوستريوم يوروفايتر. وبالنسبة للشركة بوينغ تعد المملكة العربية السعودية عميلا قديما لطائرة F-15 إيجل و F-15 سي سترايك إيجل، لذلك من خلال تشغيل طائرات F-15EX ستحصل القوات الجوية الملكية السعودية
على الاستمرارية. وقبل ذلك عرضت شركة بوينغ أيضا طرازا من طائرات F-15EX على إسرائيل وبولندا. وفي الوقت نفسه فإن أندونيسيا التي كانت أول من وقع على شراء طائرة F-15EX لم تتقدم بعد بعملية الشراء إلى مرحلة العقد الفعلي. وقال متحدث باسم بوينغ لموقع The War Zone هذا الأسبوع أن طائرة F-15EX هي الخيار الصحيح لإضافة قدرات مهمة إلى المملكة العربية السعودية، حيث تسعى البلاد إلى تسريع تحديث قواتها المسلحة. وأكدت بوينغ أن طائرات F-15EX لديها أوجه تشابه بنسبة 95% مع طائرات F-15 السابقة التابعة لسلاح الجو الملكي السعودي، بما في ذلك البنية التحتية ومعدات التدريب والمدربين، بالإضافة إلى مهارات الطيران. وفي منشور للشهر الماضي على منصة إكس نشرت شركة بوينغ الشرق الأوسط صورة لمايكل ترانتي سفير الولايات المتحدة لدى المملكة العربية السعودية وهو جالس في أحد أجهزة محاكاة طائرات F-15 التابعة للشركة. والتقطت هذه الصورة خلال احتفالات اليوم الوطني الأمريكي التي أقيمت في السفارة بالرياض وهي العاصمة السعودية. بالتالي يبدو أن المقاتلة الأمريكية تحظى بثقة دول مثل أندونيسيا والسعودية، وهذه الدول لديها ميزانيات ضخمة للدفاع مقارنة مع المغرب. والتريث المغربي قبل إبرام أي عقد مع أي شركة يسبقه عدة حسابات تتعلق بالميزانية المتاحة والغرض من اقتناء الطائرة. فحينما تشتري الطائرة الأمريكية فإن أغلب دول العالم تخشى أن تسقطها حتى لو كانت تتبع لدولة أخرى، ما يجعل الأسطول المغربي يكتسب ميزة قوية إضافية عكس دول مثل فرنسا أو بريطانيا. فحينما تشتري الأسلحة المنتجة من قبلهم يمكن أن يتجرأ عليك العديد من الأعداء حول العالم، ولكن استعمال طائرة أمريكية في العادة يحول دون أي رد من أي دولة على تلك الطائرات، لأنهم يعلمون جيدا أن استهداف أي طائرة أمريكية حتى لو كانت على ملكية دولة أخرى هذا يعتبر استهدافا للقدرات الجوية الأمريكية وسيقابله عقوبات ورد أمريكي لا محالة، لأن استهداف السلاح الأمريكي سيضرب سمعته في السوق. وهذه النقطة تأخذها الجزائر وإسبانيا على محمل الجد. كما تقترب إدارة جو بايدن من الموافقة على بيع ما يصل إلى 50 طائرة مقاتلة أمريكية من نوع F-15 لإسرائيل في صفقة كبيرة من المتوقع أن تبلغ قيمتها 18 مليار دولار وفقا لثلاثة أشخاص مطلعين على الأمر تحدثوا لشبكة CNN على ذلك. وذكرت شبكة CNN الأمريكية أن الصفقة ستكون بمثابة أكبر مبيعات عسكرية أجنبية أمريكية لإسرائيل منذ أن دخلت تل أبيب في الحرب مع فصائل المقاومة في 7 أكتوبر. وتأتي الصفقة المنتظرة في الوقت الذي من المتوقع أن تخطر فيه الإدارة الأمريكية الكونغرس ببيع عدد كبير من الذخائر عالية الدقة لإسرائيل. وأوضحت CNN صفقة بيع طائرات F-15 بقيمة 18 مليار دولار تعتبر كبيرة بما يكفي لتطلب اختار الكونغرس. وقد اختارت الإدارة بشكل غير رسمي لجنتي الشؤون الخارجية بمجلس النواب والعلاقات الخارجية بمجلس الشيوخ في أواخر يناير من هذه السنة. وبالتالي ما دامت هذه الطائرة بمثابة العمود الفقري لسلاح الجو الإسرائيلي رفقة مقاتلات F-15 و F-16 فهذا يعني أنها ذات قدرات تكنولوجية عالية. فلو كانت طائرة عادية أو ذات جودة متدنية لما تم إرسالها إلى إسرائيل في هذا الظرف. وهذا مؤشر آخر يمكن أن يدفع المملكة المغربية لإبرام صفقة تاريخية من أجل تحقيق الهيمنة الجوية. كما أفادت صحيفة دافنسيا الإسبانية أن المغرب يبدي اهتماما كبيرا بشراء مقاتلات التفوق الجوي الأمريكي من طراز F-15 التي تتميز بقدراتها على حمل مجموعة متنوعة من الأسلحة الهجومية. كما أن هذا الاختيار قد يساهم كذلك في تعزيز العلاقات والتبادل الثنائي وتبادل الخبرات والتدريبات العسكرية بين البلدين، حيث أكدت الصحيفة الإسبانية أن من شأن ذلك تحسين القدرات التكتيكية والاستراتيجية. فمقاتلات F-15 تتمتع بقدرات تكتيكية واستراتيجية متقدمة مما يمكن المغرب من تنفيذ مهام متعددة المجالات بنجاح.
وسيتيح لها ذلك تحقيق التفوق في المناطق الجوية المختلفة والتعامل مع تحديات متنوعة. وأضاف التقرير الصحفي أنه إضافة مقاتلات F-15 لأسطول المغرب سيكون خطوة استراتيجية مهمة تعزز من قواتها العسكرية وتعدل ميزان القوى في المنطقة، مشددا على أن شراء هذا النوع من المقاتلات سيمنح المغرب القدرة على التعامل مع تحديات أمنية متعددة وتعزز من قدراته على الدفاع عن سيادته ومصالحه الوطنية. كما من المرجح أيضا أن يضم الجيش المغربي إلى ترسانته العسكرية المقاتلة الشبحية F-35 التي تصنعها شركة لوكيد مارتن الأمريكية كأول دولة إفريقية وعربية ستحصل على هذا النوع من الطائرات التي تنتمي إلى مقاتلات الجيل الخامس، وتصنف كأفضل مقاتلة في العالم وتمتلكها دول قليلة فقط وفق ما أوردته مصادر متخصصة. في هذا الصدد أفاد موقع بلغاري ميليتاري البلغاري المتخصص في أخبار التسليح والدفاع بأن المملكة المغربية ستستفيد من علاقاتها مع إسرائيل من أجل الحصول على هذه المقاتلة الأمريكية التي تتحفظ واشنطن على توريدها لبعض الدول، مضيفا أن الموضوع ناقشه بيلي غانس وزير الدفاع الإسرائيلي السابق وعبد اللطيف الويدي الوزير المنتدب لدى رئيس الحكومة المكلف بإدارة الدفاع الوطني خلال لقاء جمع بينهما في نوفمبر 2021. وكانت تقارير إعلامية إسبانية قد أبدت تخوفها من قرب حصول الرباط على هذا النوع من المقاتلات الأمريكية المتطورة التي يصعب رصد تحركاتها من طرف الرادارات بسبب توفرها على نظام التخفي، موردة أن ضم هذه المقاتلات للصرب الجوي المغربي سيربك التوازن العسكري في المنطقة. وكانت تقارير إعلامية إسبانية قد أبدت تخوفها من قرب حصول الرباط على هذا النوع من المقاتلات الأمريكية المتطورة التي يصعب رصد تحركاتها من طرف الرادارات بسبب توفرها على نظام للتخفي، موردة أن ضم هذه المقاتلات للسرب الجوي المغربي سيربك التوازن العسكري في المنطقة. كما أن استعداد الولايات المتحدة الأمريكية لتزويد القوات المسلحة الملكية بمقاتلات F-35 يندرج في إطار رغبة واشنطن في تعزيز التعاون العسكري مع الرباط وتقوية الشراكة الاستراتيجية الدفاعية والأمنية مع المغرب، بغية تنزيل خريطة الطريق المشتركة بين البلدين. ولكن حسب رأي هذه الطائرة أي F-35 لا تتناسب مع ميزانية الدفاع المغربية لأنها أغلى طائرة مقاتلة تم تصميمها، كما أن تكلفة تشغيلها باهظة ولا يمكن تحريك الطائرة إلا عبر أكواد من الإدارة المركزية الأمريكية، ما يعني أن الدول التي ستشتري هذه الطائرة ستكون مجرد مستأجر لها لا غير، ولن تتصرف فيها وفق مصالحها بل وفق مصالح أمريكا، وهي تضع قيودا ضخمة على تصديرها. لهذا تبدو طائرات F-15EX الأفضل للمغرب حاليا من حيث السعر والميزانية وإمكانية شرائها دون تعقيدات والتحكم فيها محليا دون الرجوع لأمريكا في المسائل المصيرية للمملكة. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة فاشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس لتصلكم حلقاتنا أولا بأول، وكالعادة تأتيكم كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط أو غرينتش. كان معكم حمدي القروي، برنامجكم عرب شو.